عجبك طعمه؟ مم. صراحة مجنني. مقرمش طيب ولا ايه؟ جدا. التتبيله بتاعته اللي هو الكفر اللي من بره ده هو اللي بيخليه يقرمش. دقيق ومعلقتين نشا كده، والتوابل الله بتاعته الله الله. بيخليه يبقى تسلم طعمه ايديك جدا. عمرك، تسلم ايدين عمرك. ايه تسلم ايديك عمرك اللي انت طالعه فيها دي؟ بنقول ايه عشان الاكل حلو؟ تسلم ايديكي، بس ايه تسلم ايديكي عمرك دي؟ عادي بدلعك شوية. دلعيني يا اختي شويه، ربنا يكبر بخاطرك. والله الاكل جميل. الكفر ده هو اللي بيخليه يقرمش كده يا احنا اصحاب. نفتح مطعم سمك. احسن ما ليه؟ نشتريه من بره، بيبقى غالي خالص. بيبقى بصراحه سعره غالي جدا. جدا قوي. قولي بسم الله الرحمن الرحيم يا بيبي.